السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي من جديد في متاعلم والمدرسة والقراية. إذن في هذه الحصة غادي نشوفو لي زونغل اي لي تريونغل. المهم غادي نحاول نخلطو بالفرنسي والعربية الاعتبارات متعددة وأنتم تعرفونها. إذن on a ici angle et triangle. أول حاجة غادي نديرو هي غادي نعرفو واحد مجموعة من التعريفات. مثلا عندنا هنايا لي زونغل كومبليمونتير، لي زونغل سيبليمونتير، لي زونغل أوبوزي، لي زونغل adjacents. Bien. Alors, regardez bien, on va dessiner deux angles. Premier angle O, on a la A, O, B. Alors, l'angle A, O, B. ولا B, O, A. الرأس تاع الأنجل تيكون ما بين نقطتين اللي كاين في الأضلاع ديال l'angle. Alors, regardez bien que lorsqu'on parle, on veut parler des angles complémentaires, c'est-à-dire ce sont des angles qui ont compris entre 0 et 90 ما بين 90 و 0 درجة. كاين عندي زاوية par exemple M I N هنا 90 درجة. هاد لي زونغل اللي عندهم أقل من 90 درجة. pour les angles supplémentaires لأن عندي 90 درجة وكاين 180 درجة وكاين 0 درجة. 180 درجة 0 ثم 90 زاوية قائمة اللي فيها 90 درجة. يعني تيكون لونغل أكبر من 90 أو أقل من 80. داكور. بالنسبة لي زونغل أوبوزي، لي زونغل أوبوزي إي لي زونغل لي ميم إكستريميتي أو. باغ إكزومبل ناخدو واحد المثال باش نفهمو شنو هما لي زونغل أوبوزي. عندهم نفس القياس وعندهم نفس الرأس. بحال هنا مثلا أو، هنا أ، هنا بي، هنا سي، هنا دي. هادو دو زونغل أوبوزي. بيان. بالنسبة لي زونغل أدجاسون، les angles adjacents, ce sont deux angles qui ont le même sommet et le même côté. Par exemple, voyons là comme ça. Par exemple, O, A, B, C. B, O, C et A, O, B, ce sont deux angles adjacents. D'accord? Bien. ما يكونش حركة. هادو ماشي adjacent لأن ما عندوش le même sommet. D'accord? Bien. Alors, concernant les triangles, bien sûr, vous avez déjà vu un triangle équilatéral, un triangle isocèle et un triangle rectangle. يعني مثلث قائم زاوية، مثلث تساوي الأضلاع، ومثلث تساوي الساقين. وكل واحد عنده خواص ديالو. يعني كل واحد كيتميز بمميزات ديالو، وهذيك المميزات هي اللي غنحتاجوها ما يخص البرهانات، ما يخص بين، ما يخص توضيح شيء ما. إذا قلنا أول حاجة خصنا نعرفو وهي ملي تيكون عندي واحد l'angle ici, un angle ici, un angle ici. داير مثلا ناخذ نسميو هنا A B C ونحاولو نخدمو عليه. بالنسبة
لو تريونغل A B C أول حاجة وهي أن مجموع القياسات ديال المثلث تاع الزوايا كيساوي 180 درجة. يعني الزاوية A C B هاد الزاوية هادي زائد قياس الزاوية A B C زائد قياس الزاوية BAC يساوي 180 درجة. تري امبورطون عقلوا على هادي. ما يخص الأعضاء ديال المثلث. إلا خدينا هاد المثلث مثلا اللي حنايا هنا رسمناه سميتو ABC ولا MNG ولا، إلا خدينا قياس تاع ضلع واحد فيه مثلا ناخدو قياس تاع ضلع AB هذا تيكون أصغر من مجموع قياس ضلعين آخرين AB أصغر من AC زائد BC. هذا القياس تاع الضلع تيكون صغر من مجموع ديال قياس ضلعين آخرين. خديتو هاد الضلع تا هو غادي يكون أصغر من قياس ضلعين آخرين. يعني AC أصغر من AB زائد BC و BC أصغر من AB زائد AC. جيد. Donc, la deuxième, ce qu'on doit tenir, c'est que les mesures d'un côté est inférieure à la somme des deux autres mesures des autres côtés. يعني قياس ديال واحد الضلع العبارة تاع واحد الضلع تيكون صغير على العبار ديال الأخرين بجوج إلا جمعتهم. Bien. Alors, les angles aigus d'un triangle. Les angles aigus dans un triangle et aussi rectangles sont complémentaires. دابا حنا قلنا أول حاجة كناخدوها مثلا في المثلث بشكل عام. جميع المثلثات سواء كانت متساوية الأضلاع أو كانت قائمة triangle rectangle isocèle équilatéral دائما القياس تاع الأضلاع ديالو هي 180 درجة. والقياس تاع واحد الضلع واحد كيكون أصغر من مجموع قياس ضلعين آخرين. قلت الزاوية 180 درجة وأكيد. إلا جينا ناخدو مثلا دابا ناخدو مثلا مثلث قائم الزاوية. مثلث قائم الزاوية. في مثلث قائم الزاوية عنده هنا 90 درجة. ياك شحال غادي يبقى لهذا وهذا؟ إلا كان هذا فيه 90 بما أن قياس لاحظ جيد بما أن قياس المثلث فيه 180 درجة فغتبقى لهذا وهذا نسميو هذا ألفا وهذا بيتا مثلا. إذا إلا كانت بي أ سي فيها 90 القياس بيتا زائد ألفا غتكون 90. إذا في المثلث قائم الزاوية dans le triangle rectangle les deux autres angles sont aigus, c'est-à-dire la somme des mesures ديالهم كيكون 90 درجة. Alors هادي هي مزيان très important. D'accord? Bien. Ce qu'on a parlé déjà, si vous avez trois mesures, si le plus grand est inférieur à la somme des deux autres, alors on peut dessiner un triangle. هي اللي قلنا. إذا كان عندي واحد الضلع مثلا عطاونا قياس ديال واحد الضلع مثلا فيه 10 مثلا 10 سنتيمتر Si vous avez, par exemple, comme on avait déjà ici, dans ces triangles qu'on a vu, les mesures, 3 mesures, si le plus grand est inférieur à la somme des autres, vous avez par exemple 10 qui est inférieur à 5 plus 2.
Vous avez par exemple BCBA 5, ACBA 2. Alors ici, on peut parler d'un triangle, donc on peut le dessiner. Il me chauffe la part الكبيرة فيهم. الكبيرة فيهم إذا كان العبار ديالها صغيرة المجموع ديال العبار ديال الأضلاع الأخرين راه هذاك un triangle, on peut le dessiner. Bien. Donc on a dit aussi que, alors n'oubliez pas qu'il y a aussi des angles obtus. Ils sont compris entre 0 degré et 180 degrés. On a parlé d'aigu et obtus. Alors, puisque les angles aigus, leur mesure est compris entre 0 et 90, les angles obtus et leur mesure est compris entre 180 et 0 degré. Bien. Et notre remarque, ce qu'on doit tenir compte, si vous avez par exemple un cercle, et ça c'est son diamètre, le diamètre, autre, le diamètre, et on prend deux points, par exemple A ici et B, hein? Et on veut par exemple dessiner ce triangle. Un point par exemple ici C ou bien D, regardez bien, MN. ولكن هنا كاين واحد الخاصية أو واحد استنتاج أو واحد المسألة خاصكم تردوا عليها البال حتى هي مهمة. دابا عطيتكم أنا ثلاثة ديال جوج المثلثات داخل الدائرة. كاين واحد عنده واحد الضلع شاد في ان و ا، لاحظوا ماشي ديامتر ولكن واحد اخر في الديامتر، واحد الكوتي. يعني دابا غادي نمسح هادو وغادي نرسم لكم غير الديامتر بوحدو مع جوج ديال. لاحظوا مثلا عندي ديامتر، غادي نديرو وحدو باش يبان مزيان. مثلا عندي اب هي الديامتر ديال الدائرة ياك، غناخد واحد النقطة هنا سي وغنرسم هاد المثلث. لاحظوا بأن أي مثلث كاين وسط هاد الدائرة هادي وعنده واحد الضلع كيتشكل من الديامتر ديال الدائرة ونقطة في الدائرة، هذاك راه غادي يكون قائم الزاوية. إلا خديت نقطة هنا ودرتها بحال هكا ومشيت عند نقطة هنا ومشيت عند هادو كلهم غادي يكونوا زوايا قائمة. جيد. بيان. نقدروا مثلا نسالو اشنا هي النوعية ديال التمارين اللي كتطرح بحال الدرس ياك. إذا ناخذ هاد التمرين هذا، عطوني هنا مثلث وقسموه ثلاثة ديال المثلثات، وعطوني كذلك بأن الضلع قدو بدا الضلع وهاد الضلع قدو بدا الضلع. هانمعطى الأول ردوا البال باش تفهموا كيفاش كنجاوبوا على الأسئلة اللي كطرح في هاد الدرس ديال لي زونغل اي تريونغل. وعطوني هنا 27 درجة وهنا 115 درجة. دونك كما قلت لكم إلا اشنا خصنا ناخدو، نعرفو بأن مجموع قياسات زوايا المثلث هي 180 درجة، ضروري تعرفو عليها. نعقلو ملي يكون عندي ان تريونغل ايزوسيل راه عنده جوج زوايا متقايسين، هادشي كنحتاجو باش نجاوبو على بحال هاد التمارين. هذا غير مثال اللي جبت انا دابا هنايا باش نوريكم كيفاش هاد المعطيات اللي عندي هنا كيفاش كنخدم بها. يعني نقدر علاش مثلا هاد المعطيات اللي عندي كيفاش كنوظفها او باش نخدم فين كنخدم بها. نجيو هنا المثلث، لاحظوا عطوني هنايا رسمه اخر هنا باش يبان بيان. المثلث اللي عطاوني هو هذا
ديما ركز على المعطيات. ثم 27 درجة، 115 درجة، A B C، A B C ثم E D. أشنو المطلوب؟ المطلوب هو كالكولي لي زونغل دي تريونغل A B C. A B C يتريونغل هذا وهذا وهذا، معطونيش الرقم بالضبط. دابا كيفاش غادي نلقى هذا باغي؟ هما عطاوني سيدي بأن هاد التريونغل ايزوسيل فيها الضلع قد هاد الضلع، بمعنى أن هاد الزاوية قد داك الزاوية، إذا هادي فيها 27. لاحظوا باقي ما وصلت لها. إذا بإمكاني نخرج هاد دابا، حيت عندي هادي وهادي، بما أن مجموع زوايا المثلث كيتساوي 180 درجة، إذا 180 نقص منها 27 زائد 27 هي 54، غتساوي ليا 6. إذا جوج 126. إذا هذا فيه 126. لاحظوا جيدا أنا باقي ما وصلتش لهادو، مازال أنا خدام هنا، لأن باش نجاوب هنا خصني نمشي من الخدام. إذا دابا لقيت هنا 126. إذا دابا ملي لقيت 126 وهنا عندي 115، إذا ساهل عليا نلقى هذا ونلقى هذا، ها جوج الزوايا هادو. علاش؟ لأن كنعرف بأن، لاحظوا هنايا هاد السطر هذا كما قلنا هكا، شحال كاين في هاد 180 درجة هي اللي عندي هنا، هاد الزاوية 180 درجة كاملة. إذا 180 درجة غنقص منها 126، غتبقى عندي 54. إذا هذا أنا لقيت الأول 54 درجة، الزاوية الأولى ديال المثلث. أنا جاوبت على الله دابا، جاوبت على السؤال مزيان. هنا عندي 115 وهذا كامل فيه 180، إذا 115 نقصها من 180 غتعطيني 65. إذا هنا عندي 65 درجة. إذا الآن وصلت للحل، كملت، لأن اش بقى خاصني باش نكمل أنا باش نجاوب هاد السؤال؟ بقى خاصني وعندي هذا مثلث، بما أن مجموع قياسات زوايا المثلث هي 180، إذا أنا بغيت نلقى هادي كندير 180 ناقص 65 زائد 54. إذا 180 ناقص 119. إذا 180 ناقص 119 تعطيني 71 درجة. إذا هنا عندي 71 درجة. إلا جمعتهم غادي نلقى 180 درجة. إذا بالنسبة للدرس ديال لي زونغل اي تريونغل، أنا نوجه لكم مجموعة من المعطيات اللي ضروري تعقلوا عليها، لأن كنخدموا بها. مجموع زوايا المثلث يساوي 180 درجة. عندي المثلث المتساوية الأضلاع، الزاوية ديالهم كلهم 60 درجة. وإلا كان غير جوج زاوية فيهم 60 راه بالزمن حتى تغلطهم فيه 60 درجة. ثم في المثلث القائم الزاوية عنده دو زونغل يجي، يعني ألفا بلس بيتا كما قلت لكم كتساوي 90 درجة. تري امبورطون تعقلوا عليها، المثلث القائم الزاوية. ثم لك العبار أو القياس ديال واحد الضلع الكبير. مثلا عطوني 3 القياسات، عطوني مثلا 20 و5 و80 مثلا، ولقيت بأن خديت العبار الكبير ودوك الأضلاع عطيت لهم زائد، جمعت هذا مع هذا وبقى عندي هذا هو الصغير. أنا راه كنتكلم مثلث، ممكن نرسم مثلث في هذه الحالة، وبأن في المثلث كما كانوا القياس ديال الضلع بي صغر من مجموع القياسات ديال الأضلاع بجوج أخرين.
نفس الشيء AC صغير على BC زائد AB، نفس الشيء AC صغير على AB زائد BC. هنا هادو النقاط الرئيسية وأساسية. وكيفاش كنوظفو هادشي أو باش أو كيفاش نخدمو أو فاش نخدمو فهادشي وكيفاش نخدمو فهادشي. حنايا درنا واحد المثال بسيط هنايا على أساس أننا ننتظر الحصة ديال التطبيقات ديال التمارين باش نبينو كيفاش كنوظفو هاد المعطيات في هاد الدرس. إذا ما بقى لي إلا هو وداعكم على أن نلتقي في حصة قادمة.